على قصة البيانو، لازم ترجع تلتحق. بطلت قاتل. تريدون قص شعركم وشرب الخمر مثل الغرب؟ وين بابا؟ ما بعرف. نحتاج أمان، يمكن يتيتم. لك شو لقيت؟ نفس النوعية. وين؟ رمزة. هذه من أخطر المناطق بالبلد. لازم صلح هالبيانو. ليش ما تسوي شيء تاني؟ مثل الحيوانات معايشين. قف عندك. سمعت تحارب إرهابيين معروفين. اسكت. هاجمونا من أسبوع، ماتوا لنا أثر كتير ناس. عم تخاطر بحياتك مشان بيانو. هذا الخيار الوحيد. تفاؤل زين. تستاهل كل العالم يسمع لك. رح ساعدك، وعد. تحاول تعبر عن شعورك من خلال الموسيقى. السواد ما يهزمنا. هذول بيتحدونا عم يعزفوا الموسيقى. بعرفنا كلنا للخطر. احتمال يوقف هالجنان شي نهار.